السلام عليكم، عاملين ايه يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل جاتوه شوكولاته حلو قوي. تعالوا نشوف هنعمله ازاي بالسبونج البيتي. معايا 3 بيضات، عليهم رشه فانيليا، 15 جرام محسن جيل، 82 ملي من الميه الساقعه من التلاجة، و100 جرام من السكر عادي الخشن الحبيبات، ومعايا 100 جرام من الدقيق، عليهم 20 جرام من الكاكاو الاسباني الخام، وعليهم 40 جرام من النشا، وهننخلهم طبعا. هنحط عليهم معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ومعلقة صغيرة من الخل، ورشة كربوناتو. وهنضرب ده كله مع بعض في مضرب البيض او العجان لمدة 5 دقايق. والمضرب السلك ما ينفعش في الخطوة دي خالص يا بنات، مش هيطلع لنا الخطوة دي ناجحة. وبعد كده هضرب لحد ما القوام يتقل ويبيض شوية لونه. هفضيه بقى هفضيه بقى في صاج 30 في 40، فرشة فيه ورقة زبدة او ورقة آلية عادي مش هتفرق. وبعد كده لازم اعمل الخطوة دي وهو سخن لسه طالع من الفرن، واشيل الورقة اللي انا حطاها في الظهر، والورقة اللي انا بحطها في الصاج لازم بثبتها برضو بكام نقطة كده من الاسبونج. وهنا بقسمه على 3 اجزاء، وكل جزء فيه 12.5 سنتي، يعني انتي قيسي بقى وظبطي الدنيا. هنا بقى هعمل جناش الشوكولاتة. معايا ربع كيلو من شوكولاتة المطبخ اللي هي الخام، نوعها سما، وهحط عليها ربع كوبايه من الميه، معلقه كبيره من الزيت، معلقه كبيره من كريم شانتيه. انا هنا الكريمه مخفوقه وممكن نحطها بودر، بس هنحط معلقتين، والاتنين بينفعوا بيبقوا حلوين قوي. وبحطها على نار هاديه، ما بجيش جنبها خالص. اول لما بحس ان هي خلاص سخنت او ساحت هقلبها علشان تطلع ناعمه معايا، ما تبقاش مخرزه. واول لما تبرد بتبقى بالقوام الحلو ده. تعالوا بقى نعمل الكريمه. معايا نص كوبايه من السكر الخشن، معايا مع كوبايه كبيره من الميه المتلجه اللي فيها قطع من التلج، معايا معلقه من الجناش اللي انا عملته، وممكن احط نوتيلا وممكن احط اوريو او بديل اوريو. وبحط كوبايه كبيره من الكريم شانتيه اللي هي الريتش المتحده، حلوه قوي بترمي يا بنات. وبتحتاج كوبايه تانية، يعني الكوبايه بتاخد كوبايتين الا ربع ميه، بس بخلي الكوبايه الا ربع على جنب وبحط منها واحده واحده. والخطوه دي بتضيفي فيها اللي انت عايزاه. بحطها في كيس حلواني بقطعه من تحت خرم صغير. هنا بقى كان معايا الميه اللي انا يعني هسقي بيها الكيكه وكده. كنت عامله سيرب خفيف، جايبه كوبايه من الميه، نص كوبايه من السكر، عصره ليمونه. واول لما بحطه ياخد غلوه بس بحط عليه بقى معلقه نوتيلا، معلقه كاكاو، معلقه جناش. بصي هنا برضو اختياري، بيبقى محلي الكيكه قوي، بيبقى طعمها دسم وحلو قوي. وبعد كده بقى بسقي بيه الكيكه. بحطه في اي ازازه كاتشب او مايونيز او ازازه بخرمها من فوق، وبقى بفرد الكريمه على الطبقات اهي يا بنات بالكيس. وبحط كريسبي شوكولاته، بحط بقى نوع فاكهه انا بحبه، بحط اوريو مكسر، بحط زبده لوتس او مثلا توفي او كريم لوتس برضو متكسر. الخطوه دي بتعملوا فيها اللي انتوا عايزينه. انا هنا حطيت الجناش، بخلي طعم الشوكولاته هنا بقى دسم قوي، وتبقى الكيكه دي تحفه بصراحه. وهنا بقى بسقي طبعا بالسيرب الخفيف اللي احنا عملناه، وبحط طبعا طبقات الكريمه. بس يفضل لو انت لسه مبتدئه بنحط بكيس الحلواني عشان تطلع متساويه. وبفردها هنا بقى بالشرط الفرد يكون متساوي قوي، عادي، لان احنا كده كده لسه هنصب عليها جناش شوكولاته. بدخلها الفريزر لمده 6 ساعات مثلا، اول لما احس ان هي تلجت، عشان لما اطلعها ما تتبهدلش مني. وبالتالي لما افضي عليها الجناش يمسك على طول. والجناش لو في الشتاء بندفيه شويه، بس احنا دلوقتي مش محتاجين طبعا ندفيه، كده كده قوامه حلو. وبديله خبطتين على الرخام عشان يتساوى. لو في فقاعه ولا اي حاجه بنخرمها علشان يطلع شكله حلو. وبعد كده بدخله الفريزر تاني يمسك نفسه، بطلعه بسوي الكيكه. والكيكه دي ما بتترميش يا بنات، احنا بنعملها كبات بتطلع حلوه قوي قوي وطعمها تحفه. ولو عايزة تعملي مشروع برضو بيبقى ممتاز. وهنا برضو بنقطع القطعة 5 سنتي، وال5 سنتي بتاعتنا غير اي حد يعني، بتطلع قطعة محترمة. بنقطعها برضو على 5 قطع، والقطعتين التانيين بقطعهم بزاوية، يعني بيبقى 7 قطع من الجاتوه. وبجيب ورق الزبدة بتاع الكب كيك اللي هو الناعم دوت، وبحطه تحت القطعة، بيدي شكل حلو كأني جايباها من بره.
وهنا بنزل الطرنش وبخرجه عليا يا بنات، مش لازم ان احنا كل شويه نوديه ونجيبه علشان طبعا تطلع الكريمه معانا متساويه. وهنا بقى بزين التزيين اللي انت تحبيه، عندك اي حاجه حطي على الكيكه بتاعتك والف هنا.